زمن الغيبة الكبرى على قاعدة أن البعد الاجتماعي هو ثورة الحسين. قضية الإمام الحسين ليست البعد الفردي، ليست بعد الصلاة. الإمام الحسين لم يقل وعلى الإسلام السلام إذ قد تركت الأمة صلاتها، لم يقل وعلى الإسلام السلام إذ قد تركت الأمة حجها، لم يقل وعلى الإسلام السلام إذ قد تركت نساء أمتي حجابها، لم يقل وعلى الإسلام السلام إذ تركت الأمة زكاتها. قال وعلى الإسلام السلام إذ قد بليت الأمة براع مثل يزيد. الحكم يعني البعد السياسي من الشريعة، البعد السياسي مثلي لا يبايع مثله. ومصداق خط الحسين ومعسكر الحسين وخيمة الحسين وجبهة الحسين في زمن الغيبة الكبرى هو الولي الفقيه في كل زمن، خصوصا في زماننا مع وجود الدولة الإسلامية. هذا هو امتحاننا في معسكر الحسين.